جاي، ليكني جاي جاي. نور، لك ليش جايبة شنطتك وجاية لهون؟ خير شو في؟ ما عم صدق، ما عم صدق كيف هيك صار. خلصينا بك بقى واحكي شبك. شو بدي اقول لك؟ زوجي ايه اهلا قال لي اياها هيك ونطقها بوجهي. ما بعرف كيف عم نحكي انا وياه، تناقرنا شوي، بكل وقاحه بيقولها بوجهي. تخيلي. لك انا ما قلت لك من اولها مو ظابطة وما بدك اياه؟ شفتي بعينك ولا لا؟ هلا انا جاي لعندك لحتى تواسيني ولا حتى تزوديه علي؟ ما بكفيني اللي صاير فيه، ما بكفي الكلمة اللي سمعتها اليوم. طولي بالك وحسابه عندي. لك شو حسابه عندك؟ اوعك تتصرفي معه اي تصرف. ها ليكي انا بعد ما سمعت هالكلمة بأداني اذا بتطبق السما على الارض ماني راجعت له. لك يا حبيبتي يا نور، مين قال لك حرجعك لعنده انا؟ هلا قومي ارتاحي انت وانا بتصرف معه بس يجي. هيك قلتك؟ قومي ارتاحي قومي. سمعتها سمعتها بنتي نور. لك يا حبيبتي يا نور قومي ارتاحي، يلا قومي قومي اطلعي ارتاحي يلا. طيب. بسيطة يا رضوان، والله لربي الرجال فيك والله، بس لا تجي. انت كيف الك عين تجي لهون بعد كل شي ساويته؟ زلة لسان، الله وكيلك زلة لساني، قطع لساني، يا ريت قطع لساني 3 قطعات، 3 قبل ما احكي هي الكلمة اللي حكيتها. شو هي زلة لسان ما زلة لسان؟ ليش هي القصة فيها زلة لسان؟ يا بنت الحلال انت شو بدك تخربي لنا الامور؟ خلص خليكي محضر خير. محضر خير قلت لي، اللي بينطق هي الكلمة مرة بينطقها 1000 مرة. نور، I'm sorry، أنا بعتذر لأنه أنا بحبك كثير. يعني أنا ليك، أنا بس لأني أنا كثير بحبها خلص رح أعمل حالي ما سمعتها أبداً لهي الكلمة، وهي آخر مرة ها بتقلي إياها، ومشان هيك لأني أنا كمان بحبك رح أقوم هلأ أجيب شنطة أغراضي ومشان نروح أنا وياك على البيت بسرعة بسرعة لأنه أنا بحبك. لوين مقلوعة حضرتك؟ رايحة أجيب أغراضي مشان أروح معه. بدك تروحي معه هيك بكل بساطة بعد ما طلقك؟ أنا طلقتها؟ مين قال لك إني طلقتها؟ لكن شو صار لك ساعتين عم تبكي وتنوحي وتضربي بحالك؟ يعني شو بيخليكي تجي لعندي حردانة غير الطلاق؟ إيه لك أنت جد بتقبريني؟ طلعت فهمانة الموضوع غلط. معلش حبيبي لا تعتب عليها. لك يا عمري هو حكاني كلمة صحيح بس مو مثل اللي ببالك. وهو شو هي الكلمة اللي حكاك إياها إذا ما طلقك؟ هي والله الكلمة صعبة مو بتنقال. بس بتعرفي شو قال لي؟ قال لي أنت سمنانة. يقطع لساني، قطع لساني، مو قلت لك سمنانة. كثير بعتذر، أنا غلطت ومنك السماح، أنا ما قصدي أقول لك سمنانة أبداً. يلا ليك، وأنا الجنان ما بحبه، وأنت وياها أجا من بعض. بطلعي جيبي شنطتك من فوق والله معك. يلا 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 احملها احملها والله معك. يلا ناقصني جنان لأنه أنا ما عرفت إمتى خلصت منك. لعمى قال سمنانة، قال أنا ناقصني جنان لأنه بحياتي. استغفر الله العظيم.